التمرين هذا اسمه starfish او نجمة البحر. تشوفون وضعية الايدين ووضعية الرجل تكون مفتوحة بهالطريقة هذه. تجيبون الايد اليمين مع الرجل اليسرى وتشيلوهم اثنيناتهم، وحاولوا تلتقون بالنص، وبعدين وراها تغيروها على الايد والرجل الثانية. شوفوا الفيديو وتتعلمون من عنده. هذا تمرين ممتاز جدا، يساعد على شد عضلات البطن. ركزوا على هذه النقطة وتونسوا بالفيديو.